زكيتوا واحد بالسجن 10 سنين ظلم. بس شو عليه؟ الله عالظالم يا أهل حارتي، الله عالظالم يا أهل حارة اللوز. خالتي يا قلبي ان شاء الله يا عمو تامر. لك الله يخلي لي اياك يا الله يخليك. تامر قلبي، تامر قلبي يا روح خالتك. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، الله يحميك. خالتي طمني عليك. يا ميت اهلين وسهلين، نورت. وينك لهلا؟ ليش تاخرتوا؟ مور اخي، مين انتو؟ بلا لك هالمعرفة. طالع كل شي معك ولا؟ لك من وين طلعتوا لي انتو؟ من الارض. طالع كل شي معك. خلص اخي خلص، طول بالك. هدول كل شي معك؟ ايه والله. يعني ما معك غيره؟ الله وكيلك هاد كل شي معي، مشان الله اتركونا بحالنا.